أنا يا حبيبي جرح الماضي بعده عم يوجعني. أنا يا حبيبي جرح الماضي بعده عم يوجعني. إذا.